بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حق كما يستحق حمدا كثيرا وأعوذ به من شر نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي وأعوذ به من شر الشيطان الذي يزيدني ذنبا إلى وأحترز به من كل جبار فاجر وسلطان جائر وعدو قاهر. اللهم اجعلني من جندك فإن جندك هم الغالبون واجعلني من حزبك فإن حزبك هم المفلحون واجعلني من أوليائك فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم أصلح لديني فإنه عصمه وأمري وأصلح لي آخرتي فإنها دار مقري وإليها من مجاورات لآمي مفري. واجعل الحياة زيادة لي في كل خير والوفاة راحة لي من كل شر. اللهم صل على محمد خاتم النبيين وتمام عدة المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابه المنتجبين وهب لي في الثلاثاء صلاة لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا غما إلا أذهبته ولا عدوا إلا دفعته. بسم الله خير الأسماء بسم الله رب الأرض والسماء يستدفع كل مكروه أوله سخطه واستجلب كل محبوب أوله رضاه فاختم لي منك بالغفران يا ولي الإحسان.